السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله بحول الله كما كتشوفوا معايا الطبلة ديالي خاوية ما فيهاش لا مكون لا والو. اليوم ما غاديش نديرو حتى اي وصفه. انا كنت غنديرها، كنت فكرت انني غادي نديرها وندخل على هذا الموضوع، ولكن لا، ما بغيتش ندير حتى وصفه. بغيت نهضر على هذيك الكتكوته ديالنا اللي بنت الشعب، بنت الشعب المغربي كامل. الحمد لله على الرجوع ديالها، والله العظيم الا فرحت ليها من كل قلبي. فرحت في دوك الايام والله الا كنت لدرجة انني كنت كنبكي الا كنسمع الاب ديالها والام والجد والجد الاخر والجدة، والله الا داكشي اش غنقول لكم، لدرجة انني بقى فيا الحال بزاف بزاف بزاف. الله يحسن عوان والديها وحتى عائلتها كامل، وحسن عوان حتى الشعب المغربي اللي وقف الحمد لله في هذه المسيرة هذه، وتنشكرهم بالنيابة عني. كنشكر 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 جميع اللي قال كلمة زوينة، وكنشكر حتى اللي دعا ليها من قلبه. الصراحة انا فرحانة اليوم وما بغيتش ندير حتى وصفه. انا هذه هي الوصفة ديالي، احسن وصفه بعدا هي هذه ديال اليوم. وكنت كنطلبكم كنقول لكم بارطاجيو، ما تنساوش بارطاجيو فيديو ولا ديروا abonner ولا تعليق ولا j'aime ولا هاد الفيديو. ما بغيتش انايا، ما غاديش نطلب حتى شي واحد يدير لي لا j'aime ولا commentaire ولا حتى شي حاجة. انا هادشي حسيته من الداخل ديالي، وبغيت نقول لكم هادو اللي مشاركين معايا، بغيت نقول لكم ونوصل لكم باللي الحمد لله المغرب، الشعب المغربي شعب عنده ضمير، وشعب كما كنعرفوا كرم وضيافه الحمد لله. وحنا في هاد الغربة هذه كنحمدوا الله ونشكروه فاش كنسمعوا الاخبار ديالنا في المواقع. كيفاش طرا ليا انا نوض الصباح كما تنتعود، كنحل التليفون ديالي، كندخل اليوتيوب كنشوف واش الاخبار. حليت لقيت واحد موقع التواصل الاجتماعي اللي غنقول السمية ديالو شوف تيفي. هذاك شوف تيفي دخل لقى الدار ديالهم فاش داوها، وفرحت فاش نط وسمعت داك الخبر، فرحت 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 بزاف لدرجة انني ما نكذبش عليكم مع داك مع الفرحة ديالهم وكيلعبوا وكيشطحوا هذا، والله العظيم الا شطحت معاهم. وفي دوك الايام شطحت بكيت، عفوا دوك الايام بكيت فيها بزاف بزاف بزاف، والله العظيم الا بقات فيا ديك الام مسكينه صغيرة واول زيادة عندهم، وديك اللي داتها الله يهديها، الله يهديها. وتنشكروها نيت، كنشكروها انها رجعت لينا بنتنا اللي هي بنت الشعب. والاسم اللي سمعت الجدة ديالها انها غادي يسموها دعاء. علاش قالت لك؟ لان تيطلبوا الله وكيدعوا الله سبحانه وتعالى واستجب لهم الدعاء ديالهم، والحمد لله والحمد لله والحمد لله. انا فرحانة بزاف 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 بزاف، لان كنا امهات، سواء كنا امهات سواء كنا غير يعني بنات عاديين، وهذا الواحد عنده ضمير، الواحد كيحس، عطينا ربي الاحساس اننا نحسوا بالناس. صراحة ما عندي ما نقول، بقى فيا الحال بزاف هذوك الايام اللي دوزوها هما اللي غادي يحسوا بها بزاف، بقات فيا بزاف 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 بزاف. والحمد لله على كل حال. اليوم حنا واش فرحانين، حنا خصنا نفرحوا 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 بزاف بزاف. والحمد لله على الرجوع ديالها، ودعيو معها، والله يطول لنا في العمر ديالها ان شاء الله، وتكون بخير وعلى خير، وما تكون مأذية من حتى شي حاجة. الحمد لله على كل حال. وهادشي اللي عندي حاسه به دابا وقلت لكم في الفيديو. ان شاء الله ان شاء الله غدا ان شاء الله بحول الله غادي ندير لكم وصفه. والسلام عليكم.